بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. يقول النبي الكريم صلى الله تعالى عليه وسلم: اللهم انفعني بما علمتني وعلمني ما ينفعني وزدني علما واجعله خالصا لوجهك الكريم. هكذا علمنا أشياخنا أو علمونا مشايخنا في بغداد الشريفة، علمونا أن نبتدأ الدرس بهذه الدعوة، ثم نقول: حقق الله مقاصدكم، ويجيب الطالب فيقول: إيانا وإياكم. حقيقة كتاب الهداية كتاب عظيم النفع كثير الفائدة، من درسه فهو من العلماء، ومن حفظه فهو من أهل الإتقان. لفظه ومعناه وما فيه من مواد فقهية ولغوية والمنطق والبلاغة يعني حقيقة يجمع كل العلوم. الهداية صاحبه ألفه وهو في البئر ورماه إلى الماء، قال: إن كان خالصا لوجه الله فلن يمحى الكتابة، وإن لم يكن خالصا لوجه الله فستذهب الكتابة. هنا: ومن يتوكل على الله فهو حسبه، لذلك توكلنا على الله. كتاب النكاح كتاب عام وشامل، يبدأ بطالب العلم منذ البداية حتى النهاية، فيقول: قال: النكاح ينعقد بالإيجاب والقبول. أي كيف؟ لا بد للرجل وللزوجة من أن يكون بينهما لفظ: زوجتك نفسي، وهو يقول لها: قبلت، أو تقول له أو يقول لها: زوجيني نفسك، وتقول له القبول. حقيقة من الألفاظ العالية التي كانت في هذا الباب ألفاظ جدا راقية. زوجتك نفسي من نفسك بنفسي، هاي علماء بغداد الشريف، وهو يقول لها: قبلت الزواج لنفسي من نفسك بنفسي. إذن ينعقد بالإيجاب والقبول، وبدون ذلك لا يجوز، وهما فرضان. قال: النكاح ينعقد بالإيجاب والقبول بلفظين قلناها: زوجتك وقبلت، يعبر بهما عن الماضي، لأن الصيغة وإن كانت للإخبار وضعا فقد جعلت للإنشاء، وأنتم تعلمون يعني ما هو الإخبار وما هو الإنشاء. شرعا دفعا للحاجة. إذن إخوتي الأكارم، هذا الموضوع العظيم الكبير يحتاج لطالب العلم أن يضع فكره ونظره وعقله وروحه معه حتى يفهمه. إذن قلنا دفعا للحاجة، إذا لابد أن يكون اللفظ إيش؟ لفظ ماضي. زوجتك في الماضي، وهو يقول: قبلت في المستقبل. وينعقد بلفظين يعبر بأحدهما عن الماضي والآخر عن المستقبل، مثل أن يقول: زوجني فيقول: زوجتك. وهنا الألفاظ تختلف عند العرب، يعني يقول في بعض الكتب العربية: قل زوجني نفسك، يعني هي تخاطب الزوج، هي على اختلاف، جاز أن الزوج يبدأ بالإيجاب أو المرأة تبدأ، يعني لا ضير عندنا، لكن الأفضل أن يعني المرأة تقول للزوج أو وكيلها يقول: زوجتك ابنتي، أو هي. نحن عندنا المرأة البالغة جاز أن تزوج نفسها بنفسها، وهذا ما أخذناه عن سيدنا علي رضي الله عنه حينما اشتكت إليه عائلة كريمة مكونة من الآباء،
قالوا لها زوجتي، قالوا لحضرة الإمام علي زوجتي زوجت ابنتي من دون علمي، فلما سمع منهم قال ائتوني الزوجة والبنت، فسأل الزوجة هل البنت بالغة؟ فأجابت نعم، فقال لهم سيدنا علي رضي الله عنه جاز للحرة البالغة أن تزوج نفسها بنفسها. عند الحنفية وأنتم تعلمون ولا أستطيع الشرح، أنتم علماء، عندنا قول الصحابي حجة على خلاف الإمام الشافعي رحمه الله. نحن قول الصحابي حجة. لما سئل إمامنا الأعظم إذا عرضت عليك مسألة فبماذا تحكم وهي من أصول الفقه الحنفي؟ قال أحكم بكتاب الله. قال إن لم تجد قال بسنة رسول الله. قال إن لم تجد قال فبالإجماع. قال فإن اختلف الصحابة قال آخذ بقول أحدهم ولا أخرج عنهم. قال فإن لم تجد قال آنذاك أخرج إلى القياس، وذلك قليل في مذهبنا حقيقة، تهمنا به ولكن هو قليل في مذهبنا. أما الإمام الشافعي فعندما وصل رحمه الله تعالى عندما وصل إلى قول الصحابة قال فإن اختلفوا قال فهم رجال ونحن رجال. إذن الخلاف عندنا قول الصحابي من آل البيت والصحابة حجة. مولانا الشيخ. نعم جزاكم الله. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه. عذرا السفر يعني انتهي يا سيدي. ايوه. وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. نسأل الله العظيم ببركة الإمام الأعظم رضي الله تعالى عنه أن يكون النفع للجميع والبركة إن شاء الله للجميع. وصلى الله على سيدنا محمد.